الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أفضل الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فحياكم الله في بيت من بيوت الله. اللهم اجعلنا ممن تحفهم الملائكة وتتنزل عليهم السكينة وتغشاهم الرحمة ويذكرهم الله في من عنده. اللهم اجعلنا ممن يقال لهم في نهاية المجلس: قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب، ادخلوها بسلام، ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. الجنة يا عباد الله، إذا ذكرت الجنة استنار المجلس وارتاحت القلوب واطمأنت وهدأ البال واشرأبت الأعناق، يعني ارتفعت الأعناق، وكأنها تنظر إلى ما أعد الله لأوليائه في الجنة، وكأنها تنظر إلى ما أعد الله لأوليائه في الجنة. قال رب العزة والجلال في الحديث القدسي: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. ثم قال راوي الحديث: اقرأوا إن شئتم ذلك في كتاب الله، فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. إنهم في الجنة، يقول رب العزة والجلال: إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون، تعرف في وجوههم نظرة النعيم، يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك. ثم قال جل وعلا: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون، ومزاجه من تسنيم، عينا يشرب بها المقربون. إنهم في الجنة، يقول رب العزة والجلال: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. إنهم في الجنة، يقول رب العزة والجلال: والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم، ثلة من الأولين وقليل من الآخرين، على سرر موضونة
متكئين عليها متقابلين، متكئين عليها متقابلين، يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين، لا يصدعون عنها ولا ينزفون، وفاكهة مما يتخيرون، ولحم طير مما يشتهون، وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون. ثم قال جل وعلا: جزاء بما كانوا يعملون. إنهم في الجنة لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. ثم قال جل وعلا: وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين، في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب، وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة، وفرش مرفوعة. ثم قال جل وعلا: إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين، ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. إنهم في الجنة، يقول رب العزة والجلال: مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسٍ وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى. ثم قال جل وعلا: ولهم فيها من كل الثمرات. يا حبذا الجنة واقترابها، طيبة وبارد شرابها. الجنة يا عباد الله، إن سألتم عن سعة الجنة فقد قال رب العزة والجلال: جنة عرضها السماوات والأرض، جنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. أما إن سألتم عن عدد أبواب الجنة فهي 8 كما بين ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. الجنة درجات، ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض. أما سعة تلك الأبواب فقد قال صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده إنما بين المصراعين من مصاريع الجنة لكما بين مكة وبصرى، أو لكما بين مكة وهجر، يعني الأحساء أو البحرين. خطب عتبة بن غزوان رضي الله عنه فقال: ولقد ذكر لنا أن ما بين المصراعين من مصاريع الجنة مسيرة 40 من الأعوام،
ولا يأتين عليه يوم وهو كظيظ من الزحام، فحي على جنات عدن فإنها منازلك الأولى وفيها المخيم. الجنة يا عباد الله، فحي على جنات عدن فإنها منازلك الأولى وفيها المخيم. أما إن سألتم عن بناء الجنة فقد بين ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: لا بناء ذهب ولا بناء فضة وملاطها المسك وحصباؤها اللؤلؤ والياقوت وترابها الزعفران. ما أجمل هذه الأوصاف. الجنة يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، المؤمن إذا سمع هذه الأوصاف في الدنيا اشتاقت نفسه إلى الجنة. لا بناء ذهب ولا بناء فضة وملاطها المسك وحصباؤها اللؤلؤ والياقوت وترابها الزعفران. ثم قال صلى الله عليه وسلم: من يدخلها ينعم لا يبأس ويخلد لا يموت، لا تبلى ثيابه ولا يفنى شبابه. أما إن سألتم عن سقف الجنة فقد قال صلى الله عليه وسلم: إذا سألتم الله فاسألوه الفردوس فإنه أوسط الجنة وأعلى الجنة. وأراه قال: وفوقه عرش الرحمن ومنه تفجر أنهار الجنة. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الجنة يا عباد الله، تذكروا وجوه أهل الجنة يصفها رب العزة والجلال فيقول: وجوه يومئذ ناظرة، فيها نظرة النعيم، إلى ربها ناظرة، تنظر إلى الله، تنظر إلى الله عز وجل. وما أعطي أهل الجنة ألذ ولا أطيب ولا أفضل من النظر إلى وجه الله الكريم. اللهم متعنا بالنظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. وجوه يومئذ ناعمة، وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول زمرة يدخلون الجنة على صورة القمر ليلة البدر، لا إله إلا الله، ثم الذين يلونهم على أشد كوكب في السماء إضاءة، على أشد كوكب دريا في السماء إضاءة. ثم قال صلى الله عليه وسلم مخبرا عن أهل الجنة، قال صلى الله عليه وسلم: لا يبولون ولا يتغوطون ولا يتفلون. أهل الجنة لا يبولون ولا يتغوطون ولا يتفلون ولا يمتخطون، أمشاطهم الذهب ومجامرهم الألوة، يعني عود الطيب، ومجامرهم الألوة يعني عود الطيب، ورشحهم المسك. يأكلون ويشربون في الجنة. يروى أن الرجل يعطى في الجنة قوة 100 رجل في الأكل والشرب والشهوة والجماع. أكلهم وشربهم رشح يخرج من أجسادهم كرشح المسك.
ثم قال صلى الله عليه وسلم لكل واحد منهم زوجتان من الحور العين. ثم قال صلى الله عليه وسلم وهو يصفهم في الجنة فيقول على خلق رجل واحد لا اختلاف بينهم ولا تباغض. الله أكبر. يقول رب العزة والجلال ونزعنا ما في صدورهم من غل ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. ثم قال صلى الله عليه وسلم على صورة أبيهم آدم 60 ذراعا في السماء. الله أكبر. ثم أخبر صلى الله عليه وسلم أن آنيتهم في الجنة الذهب والفضة، أما ملابسهم وحليهم فقد أخبر رب العزة والجلال فقال سبحانه وتعالى إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك. إنهم في الجنة يا عباد الله التي قال الله عنها يقول سبحانه وتعالى وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. ثم قال جل وعلا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. ثم قال جل وعلا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنهم في الجنة يا عباد الله. إن سألتم عن الخدم الذين يخدمونه في الجنة فقد أخبر الله جل وعلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. الله أكبر. إذا كان هؤلاء الخدم فما بالكم بالزوجات يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الله أكبر. التي قال الله عنها حور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون. بعضهم رحمه الله جمع أوصاف الحور من معنى الآيات ومن معنى حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، فوصف لنا تلك الزوجات التي قال عنها فإن سألتم عن أزواجهم وعرائسهم في الجنة فهن الحور الحسان اللواتي جمع الله لهن بين الحسن والإحسان. الله أكبر. الله أكبر. الحور الحسان التي يقول إن برزت فكأن الشمس تجري في محاسن وجهها وإذا ابتسمت فكأن البرق يضيء من بين ثناياها إذا ابتسمت. الله أكبر. هذا الوصف، هذا الجمال الطبيعي يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، جمال طبيعي ما في تزوير ولا تلوين ولا غش، لا، جمال طبيعي.
ثم قال رحمه الله: إذا قابلت حبها يعني من أولياء الله فقل ما تشاء في تقابل النيرين يعني الشمس والقمر. ثم قال رحمه الله: يرى مخ ساقيها من وراء لحمها لا يستره عظمها ولا حللها. ثم قال رحمه الله: ويرى وجهه في صحن خدها من حسنها وجمالها. أمة محمد صلى الله عليه وسلم اعرفوا هذا الحسن والجمال وأقبلوا على رب العزة والجلال. المهر موجود الآن، المهر موجود. طيب المسألة 200,000 ولا 150 ولا لا لا لا، المهر هو طاعة الله وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم. نعم نعم يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. إذا نظر يقول ويرى وجهه في صحن خدها من حسنها وجمالها. ثم قال: لو اطلعت على الدنيا لملأت ما بين السماء والأرض ريحا. ثم قال رحمه الله: نصيفها على رأسها خير من الدنيا وما فيها. ثم قال رحمه الله: لا تزداد طول الأحقاب، لا تزداد طول الأحقاب إلا حسنا وجمالا، مبرأة من الحيض والنفاس والبصاق والمخاط وسائر الأدناس. لا تبلى ثيابها ولا يفنى شبابها، حور عين كأمثال اللؤلؤ مكنون. لكني أريد أن أبشر أخواتي في الله، أقول: أبشري أبشري يا أمة الله، فإن المؤمنة إذا دخلت الجنة تكون أفضل من الحور العين. قال الله: ربما يسأل بعضهن وتقول: لماذا تكون أفضل من الحور العين؟ لأن المؤمنة في الدنيا لها أعمال صالحة يرفعها الله بها في الجنة فتكون أفضل من الحور العين. فيا أمة الله أقبلي على ربك ما دمت في زمن الإمكان، وإياك والمخالفات، إياك أن تخالفي ما في كتاب الله وما في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. إياك والتشبه بالكافرات والعاهرات وغيرهن. إياك أن تكوني من هذا الصنف الذي قال عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم: صنفان من أهل النار لم أرهما بعد. ثم قال صلى الله عليه وسلم: نساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة. يا رب رحماك لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها، وإن ريحها لا يوجد من مسيرة كذا وكذا. يا أمة الله احذري من الفتن ما ظهر منها وما بطن، اقتدي بأمهات المؤمنين ونساء الأنصار والمهاجرين. نعم يا أمة الله، احذري أن تكوني من اللواتي قال عنهن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء. يا رب رحماك. يا أمة الله اتق الله واحذري أن تكوني من اللواتي قال عنهن رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. يا أمة الله التزمي بحجابك، التزمي وحافظي على عفتك وعلى شرفك، كوني قدوة حسنة في المجتمع. نعم يا أخواني في الجنة إذا ذكرت كما ذكرت لكم في بداية الكلام، إذا ذكرت الجنة استنار المجلس
واطمأنت القلوب وهدأ البال واشرأبت الأعناق، يعني ارتفعت وكأنها تنظروا إلى ما أعد الله لأوليائه في الجنة. ثم سمعتم قول الله جل وعلا: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة. وسمعتم إلى قول الله جل وعلا: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ثم نتساءل: متى تكون المسارعة؟ متى تكون المسابقة؟ متى تكون المنافسة؟ هل تكون في القبور؟ لا. ليش؟ لأن الإنسان إذا مات انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. والولد يشمل الذكر والأنثى. نعم. طيب، هل تكون المسارعة والمسابقة والمنافسة على أرض القيامة؟ لا، لأن أرض القيامة أرض الحساب والجزاء، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. أرض القيامة أرض الحساب والجزاء، يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا، وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. أرض القيامة، يقول جل وعلا: يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. أي أعمال؟ إنها الأعمال التي عملوها في الدنيا، لأن الدنيا هي المجال الفسيح للمسارعة والمسابقة والمنافسة. يا عباد الله، الدنيا مزرعة للآخرة. لكن كما قيل: ومن زرع الحبوب وما سقاها تأوه نادما يوم الحصاد. دنيا، بماذا ننافس؟ بماذا نسابق؟ بماذا نسارع؟ بالأعمال الصالحة. الأعمال الصالحة، الحمد لله، الرسول صلى الله عليه وسلم أخبر وقال: اعملوا فكل ميسر لما خلق له. أفضل الأعمال التي تدخلك الجنة بعد رحمة الله التوحيد. توحيد لا إله إلا الله. يقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله وإياه بواسع رحمته، يقول في كتاب التوحيد: باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب ولا عقاب. الله أكبر، دخل الجنة بغير حساب ولا عقاب. من هذا؟ الذي حقق التوحيد، يعني خلص التوحيد من شوائب الشرك والبدع والمحدثات. والتوحيد، والله ما خلقنا إلا لأجل أن نوحد الله سبحانه وبحمده. نعم. يقول الله جل وعلا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ومعنى يعبدون أي يوحدون، يفردون الله بالعبادة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. دين له الدين، التوحيد يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. توحيد. علينا أن نتقي الله في أنفسنا، نجلس مع أولادنا ومع أهلينا، مع الأهل والأولاد، ونجدد لهم هذه المعلومات. التوحيد كما كان آباؤنا وأجدادنا إذا جلسوا ماذا يقول؟ يسأل الابن والبنت والزوجة: كم مراتب الدين؟ فيجيب 3. ما هي؟ الإسلام والإيمان والإحسان. شوف، يغرسون في قلوبهم عقيدة التوحيد. يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، كم أركان الإسلام؟ 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله،
وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. والثاني أركان الإيمان. كم أركان الإيمان؟ 6. اسمع يا أخي في الله، لو تسأل الحين واحد بالثالث متوسط قال لي والله 6 مرت علينا بس نسيت يعني نسي أن يقول الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. الإحسان، الله أكبر، إحسان ركن واحد، وهو أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. لا إله إلا الله. يعني لو كررنا هذا على أبنائنا وبناتنا وأهلنا، أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. يعني احذر فإنه يراك، لا تخفى عليه منك خافية جل وعلا. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. سمع قولك فإنه يراك. نعم، أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. يكون عنده في قلبه هذا خوف من الله جل وعلا، يراقب الله في السر والعلانية. نعم، إذا دعته نفسه الأمارة بالسوء إلى تفتيش هذا الجوال والنظر في تلك المواقع المحرمة، وتذكر قول الرسول صلى الله عليه وسلم فإنه يراك. أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن فإنه يراك سبحانه وتعالى، لا تخفى عليه منك خافية. إذا ذكرته بهذا، نعم، لعلها أن تكف نفسه عن هذا الحرام والعياذ بالله. النظر إلى هذه المحرمات في الجوالات وغيرها، نسأل الله العفو والعافية. مواقع هلك فيها كثير من الناس. بل اتق الله، لا تنظر قال أنا فلان ابن فلان، أنا ما يهمن، لا يهمك. لولا إن قلبك فيه مرض ما قعدت تنظر إلى هذه الصور والعياذ بالله المحرمة. الله جل وعلا يقول قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم. وأيضا يقول رب العزة والجلال وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. النظر سهم مسموم من سهام إبليس. احذر من هذا النظر، اترك لله، خوف من الله جل وعلا. إذا ما خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت ولكن قل علي رقيب، ولا تحسبن الله يغفل ساعة ولا أن ما نخفي عليه يغيب. الله جل وعلا لا تخفى عليه خافية في الأرض ولا في السماء. أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. ولذلك لما ذكر الله صفة المتقين الذين أزلفت لهم الجنة، ماذا قال جل وعلا؟ الله أكبر، قولوا جل وعلا وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. ثم قال جل وعلا من خشي الرحمن بالغيب. لا إله إلا الله. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. خشي الرحمن بالغيب يعني إذا غاب عن أعين الناس يخشى الله، يراقب الله، يعلم أن الله يراه وأنه لا تخفى عليه خافية في الأرض ولا في السماء. فلذلك الخامس من السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. اسمع العفة، اسمع، الله أكبر،
اسمع الذي يخافون الله جل وعلا. رجل، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: رجل دعته امرأة ذات حسن وجمال، وفي رواية ذات منصب وجمال، ماذا قال؟ قال: إني أخاف الله. الله أكبر. الأبواب مغلقة والستور مرخاة، لكن الله لا تخفى عليه خافية في الأرض ولا في السماء. إني أخاف الله، لا إله إلا الله. ترك هذه الشهوة التي تنقضي في لحظة من اللحظات، تركها خوفا من الله، فأبدل الله خوفه أمنا يوم القيامة، يظله الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. لا إله إلا الله. نعم، حري بنا إذا مرت تلك الدعاية التي فيها الصورة المزوقة المموهة المزورة، حري بنا أن نكف عنها ونقول إنا نخاف الله، ونقول حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل على أعداء الإسلام وأعداء المسلمين. نعم، علينا أن نخاف الله، نراقب الله يا أخواني. يقول الله جل وعلا: إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. اللهم فضلك، الذين يخشون ربهم بالغيب إذا غابوا عن عين الناس يخافون الله، يراقبون الله، يخشون الله، يعلمون أن الله جل وعلا يراهم، وأنه لا تخفى عليه خافية في الأرض ولا في السماء. لا إله إلا الله. إذن التوحيد يا عباد الله، نعلم أبناءنا هذه، نقول كم مراتب الدين؟ 3: الإسلام والإيمان والإحسان، وكل مرتبة لها أركان. نعم، علم أولادنا، نغرس في قلوبهم التوحيد، العقيدة لا تحارب من كل ناحية، من ناحية التواصل الاجتماعي، من ناحية الكهنة، من ناحية العرافين، من ناحية السهرة، من ناحية السحرة، لا كثرهم الله. اللهم طهر منهم بلاد الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. هذه الجوالات التي الآن أصبحت بأيدي الصغير والكبير والذكر والأنثى والصاحي والمجنون، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا يا رب العالمين. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. ثم نعلم أننا والله سوف نسأل يا إخواني عن هؤلاء الأبناء والبنات. نعم، ماذا قال الرسول صلى الله عليه وسلم؟ قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. لا إله إلا الله. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. من الذي سوف يلقي علينا السؤال؟ ومتى يكون السؤال؟ الذي سوف يلقي علينا السؤال الله. ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه، ليس بينه وبينه ترجمان. في ذلك الموقف العظيم الطويل الرهيب يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، علينا أن نتقي الله جل وعلا، نتقي الله، نجلس مع الأبناء والبنات ونعلمهم يا إخواني التوحيد يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ثم أيضا من الأعمال التي توصلنا إلى الجنة متابعة الرسول صلى الله عليه وسلم. الله أكبر. متابعة الرسول صلى الله عليه وسلم الذي أخرجنا الله به من الظلمات إلى النور. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. الرسول صلى الله عليه وسلم: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ما هو المطلوب منا؟ متابعة الرسول صلى الله عليه وسلم، نتابع الرسول صلى الله عليه وسلم. نعم،
قال جل وعلا: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. ثم أبشرك، أبشر إذا تبعت الرسول صلى الله عليه وسلم أحبك الله وغفر لك ذنبك. لا إله إلا الله، الله أكبر. يقول رب العزة والجلال: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. الله أكبر. اتبعت هدي الرسول صلى الله عليه وسلم يحبك الله ويغفر لك ذنوبك. لا إله إلا الله. يقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في معنى شهادة أن محمدًا رسول الله: طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما عنه نهى وزجر وألا يعبد الله إلا بما شرع صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اي والله لقد جاء بشريعة سمحة. الله أكبر. ولم يمت صلى الله عليه وسلم إلا وقد أكمل الله به الدين وأتم الله به النعمة. اليوم أكملت لكم دينكم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. الإسلام هذا الدين الباقي الحمد لله إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. الدين الإسلامي. اللهم ثبتنا على الدين يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا يا الله. إن الدين عند الله الإسلام. هذا الدين العظيم الذي قال الله عنه: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. هذا الدين الباقي إلى يوم القيامة، حتى إذا نزل عيسى عليه السلام في آخر الزمان يقتل الدجال يقتل الدجال ويقتل الخنزير ويكسر الصليب ويحكم بشريعة محمد صلى الله عليه وسلم. هذا الدين الإسلامي. إخواني في الله، علينا أن نعرف قيمة هذا الدين. اللهم لك الحمد. اللهم ثبتنا على قولك الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة يا رب. الدين يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الدين الإسلامي يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ومن الأعمال أيضا التي توصلك إلى الجنة الصلاة. يقول رب العزة والجلال: والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. الصلاة. الآن مع الأسف الشديد المجتمع انقسم إلى 3 أقسام. قسم تارك للصلاة، وهذا الآن يوجد حتى في بيوت المسلمين مع الأسف الشديد. كثير من الآباء يشتكي يقول الأولاد ما لا يصلون مع الأسف الشديد. إنا لله وإنا إليه راجعون. نعم يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. هذا الذي ذكر عنه الرسول صلى الله عليه وسلم، قال: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. يقول صلى الله عليه وسلم: بين الرجل وبين الشرك أو الكفر ترك الصلاة يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. بعض الناس يقول: أنا والله عجزت عنه، أبو 25 سنة أقول له صلي، أقوم ما يقوم يصلي ولا. ليش؟ لأنك أهملت في بداية الأمر. لو أخذت بتوجيه الرسول
صلى الله عليه وسلم الذي قال فيه: مروا أبناءكم بالصلاة ل7 سنين واضربوهم عليها ل10 وفرقوا بينهم في المضاجع. الآن تقول عجزت، يوم أن اشتد عوده. وش يقول أبوك وجدك؟ يقول إن الغصون إذا عدلتها اعتدلت ولا تلين إذا كانت من الخشب. نعم. ويقول بعضهم: وينشأ ناشئ الفتيان فينا على ما كان عوده أبوه. لو ربيته منذ الصغر، نعم، أرشدته إلى ما أرشدك به رسول الله، بما أرشدك به رسول الله صلى الله عليه وسلم: مروا أبناءكم بالصلاة ل7 سنين واضربوهم عليها ل10 فرقوا بينهم في المضاجع. هكذا أرشدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. نعم، الصلاة القسم الأول في المجتمع. ولذلك يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله وإياه تعالى بواسع رحمته، يقول: تارك الصلاة لا يزوج من المرأة المسلمة. ويقول أيضا: تارك الصلاة لا يرث ولا يورث. قال أيضا رحمه الله: تارك الصلاة إذا مات لا يغسل ولا يكفن ولا يصلى عليه ولا يدفن في مقابر المسلمين ولا يدعى له بالرحمة. يا رب نسألك العافية. هذا القسم الأول. القسم الثاني وهو أيضا بكثرة، هذا بكثرة، وجود السهر والملهيات والمصائب التي ابتلينا بها، وهم الذين يؤخرون الصلاة عن أوقاتها. نعم، تجد بعضهم يواصل الفجر مع الظهر مع العصر، الله المستعان، إنا لله وإنا إليه راجعون. نعم يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، يقول الله عز وجل: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. انظر، طبقها في المجتمع، طبق هذه الآية في المجتمع. يقول ابن مسعود رضي الله عنه: ما تركوها أضاعوها بالكلية، ما أضاعوها تركوها بالكلية، ولكن أخروها عن أوقاتها. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. في سنة من السنين يقول أحد الشباب، يقول: ما أرى الشمس، ما أرى شهر كامل ما رأيت الشمس، يعني في رمضان، ينام ياكل لقمة السحور وينام ولا يقوم إلا المغرب، نسأل الله العافية. كم فوت من فرض يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. نعم، نسأل الله: اللهم لا تجعل مصيبتنا في دين، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. نعم يا عباد الله، هنا نتقي الله. نعم، تناصح فيما بيننا، هنا نتناصح، لا نتعاون على البر والتقوى. نعم، كما أرشدنا إلى ذلك رسول الله يوم قال: الدين النصيحة، الدين النصيحة، الدين النصيحة. قالوا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. الله جل وعلا يقول: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. هذا القسم الثاني، يصلي ولكن يؤخر الصلاة عن أوقاتها، وقد توعدهم الله بغي، وهو كما ذكر بعض المفسرين أنه واد في جهنم والعياذ بالله. القسم الثالث، وإذا أردت أن تنظر إلى هذا القسم فانظر إليه في صلاة الفجر. انظر إلى مساجد المسلمين في صلاة الفجر. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. بعض الأحياء مكتظة بالسكان، لكن أين الأبناء؟ أين الأبناء يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم؟ مساجد كبيرة تجد يوم يصلي صف ولا نصف صف. لا إله إلا الله، إنا لله وإنا إليه راجعون.
أين هؤلاء الذين اكتظت بهم الحارات والبيوت؟ لا إله إلا الله. اللهم أصلح أولادنا وأولاد المسلمين يا رب. ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا. ولقد والله جاءتنا موعظة يا عباد الله، ولكن إنا لله وإنا إليه راجعون. موعظة كارون هذه، يعني قلنا بعد زوال هذا المرض الخطير الناس ما شاء الله سوف تمتلي منهم المساجد. الآن مع الأسف الشديد إنا لله وإنا إليه راجعون. أنسينا يوم أن أغلقت المساجد كم شهر، كم فات علينا جمعة يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. والله إنها موعظة لكن لا حول ولا قوة إلا بالله. نسأل الله أن يردنا إليه ردا جميلا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا يا أرحم الراحمين. إخواني في الله، الصلاة هي وصية نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم، وهو يلفظ آخر أنفاس الحياة يوصي أمته الصلاة وما ملكت أيمانكم. الصلاة يا عباد الله. نعم، الصلاة إذا أدينا الفريضة ثم أتبعناها بالنافلة فهناك أيضا الرسول صلى الله عليه وسلم أخبرنا، شوف فضل عظيم. إذا صليت النافلة يبنى لك بيت في الجنة. يقول صلى الله عليه وسلم: ما من امرئ مسلم يصلي لله تعالى في اليوم والليلة 12 ركعة تطوعا غير الفريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة. يا أخي في الله، إذا كانت هذه النافلة فما بالك بالفريضة؟ لا إله إلا الله. 12 ركعة، 4 قبل الظهر، 4 ركعات بتسليمتين، ثم ركعتين بعد الفريضة، ركعتين بعد المغرب، ركعتين بعد العشاء، ركعتين قبل صلاة الفجر. هذه 12 ركعة إذا داومت عليها يبني لك الله بيتا في الجنة. بيت في الجنة لا بينة ذهب ولا بينة فضة، وميلاطها المسك، وحصباؤها اللؤلؤ والياقوت، وترابها الزعفران. ثم إذا أديت الفريضة وأتبعتها بالنوافل صرت من أحباب الله. حبك الله. الله أكبر. يقول رب العزة والجلال في الحديث القدسي: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها. ولئن سألني، اسمع يا عبد الله، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. إذا أحبك الله يا عبد الله ويا أمة الله، يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله إذا أحب عبدا نادى جبريل: يا جبريل إني أحب فلانا فأحبه، فيحبه جبريل عليه السلام. الله أكبر. ثم ينادي جبريل في أهل السماء: إن الله يحب فلانا فأحبه، فيحبه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض. والحديث متفق عليه. وفي رواية لمسلم قال صلى الله عليه وسلم: وإذا أبغض الله عبدا نادى جبريل: يا جبريل إني أبغض فلانا فأبغضه، فيبغضه جبريل عليه السلام. وينادي جبريل في أهل السماء: إن الله يبغض فلانا فأبغضوه، فيبغضه أهل السماء، ثم توضع له البغضاء في الأرض. الصلاة يا عباد الله. إذا أدينا الفريضة نتبعها بالنوافل يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الصلاة هي الصلة العظيمة بينك وبين الله يا عبد الله. نعم، هناك صلاة أضاعها الكثير منا. لماذا؟ لأنه اتبع السهر والمصائب. هذا السهر الذي ابتلينا به، نعم، وهي صلاة الليل التي قال عنها رسول الله
صلى الله عليه وسلم: أفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. الله أكبر. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. اسمع يا عبد الله: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. وقال جل وعلا: إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبعد ذلك وبالأسحار هم يستغفرون. الله أكبر. إذا انتهوا من التهجد صلاة الليل جلسوا يستغفرون الله في تلك الساعة المباركة التي أخبر عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إذا بقي ثلث الليل الآخر ينزل ربنا جل وعلا نزولا يليق بجلاله وعظمته إلى السماء الدنيا، لا إله إلا الله، فينادي: من يدعوني فاستجيب له، هل من مستغفر فاغفر له، هل من تائب فأتوب عليه. يا عبد الله لا تفوت الفرصة على نفسك. نعم يا عبد الله. وفي صحيح مسلم يقول صلى الله عليه وسلم: إن في الليل لساعة لا يوافقها عبد مؤمن أو مسلم يسأل الله إلا أعطاه الله من خيري الدنيا والآخرة. نسأل الله جل وعلا أن يعيننا على ذكره وعلى شكره وعلى حسن عبادته. أيضا من الأعمال التي توصلك إلى الجنة إذا أديت الزكاة أكثر من الصدقات. نعم. أيضا من الأعمال التي توصلك الجنة إذا صمت رمضان الفريضة أتبع ذلك بالنوافل. يقول صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة بابا يقال له الريان لا يدخل منه إلا الصائمون. نعم. أيضا العمرة والحج يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. أسأل الله الكريم من فضل الجنة. أيضا يا أخواني بر الوالدين، صلة الأرحام، الإحسان إلى الفقراء والمساكين، كثرة تلاوة القرآن. يقال لقارئ القرآن: اقرأ وارتقي اقرأ ورتل وارتقي، أي في دراج الجنة، يلا من فضلك. أيضا كثرة ذكر الله والاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم أجرنا من الفتن. اللهم أجرنا من الفتن. اللهم أجرنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم وحد صفوف المسلمين واجمع كلمتهم على الهدى والدين يا أرحم الراحمين. اللهم أصلحنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وقاداتنا. اللهم أرنا وإياهم الحق حقا وارزقنا وإياهم اتباعه، وأرنا وإياهم الباطل باطلا وارزقنا وإياهم اجتنابه. اللهم أصلح أولادنا ونساءنا. اللهم أصلح أولادنا ونساءنا. اللهم أصلح أولادنا ونساءنا واجعلهم قرة أعين لنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد.